اوكي، ده سؤال تحفه. بصي يا تقى، الرسمه اللي بتكون موجوده على وش الجلد في الاول خالص، دي اللي كانت موجوده في الفيديو كده، دي ما بتكونش ليزر، دي بتكون فعلا مرسومه. يعني انا ببقى باخد التصميم بتاعي من على السورس الاساسي زي اللابتوب او التصميم اللي موجود على ورق او ايا كان، وبحطه بعد كده على حاجه زي اللي موجود ورايا كده. بصي، يعني الحاجات دي كلها تصميمات اتعملت قبل كده لاكتر من برودكت، لاكتر من كلاينت، على الورق الشفاف او الورق الكلك. بعمل التصميم على الورق الكلك او برسمه او بنزله على الورق الكلك، وبعدين بقلبه وبحطه على السطح الجلد بتاعي. لو انا هشتغل ضغط ببل الجلد قبل ما بنزل التصميم عليه، لو مش هشتغل ضغط وهكتفي باللون او بالحرق او بس، مش لازم ابل الجلد. زي ايه مثلا؟ حاجه موجوده قدامي اهي، خليني اوريها لك. زي التصميم اللي انتوا عارفينه اللي هو بتاع الفارو جيرل ده، انا علشان انزل كل التفاصيل بتاعه الرسمه دي صعب جدا طبعا ان انا اخدها وارسمها يدوي على الجلد على طول، لان احنا عارفين ان لازم كل حاجه تكون بمقاسات. فبعمل التصميم بتاعي على حاجه زي مثلا الستريتور، فوتوشوب، جبت الرسمه من بنترست، ايا كان اي حاجه انا عندي عايزه استخدمها، وبروح واخداها طبعاها على الورق الكلك ده، وبروح قلباه. يعني مثلا ورقه كلك اهي عليها تصميم زي ده كده اهو، معمول بالرصاص، بروح على طول حطاه على الناحيه التانية وبثبت وابدا امشي بالقلم على كل الخطوط دي، وبتبدا تنزل الرسمه بتاعتي على وش الجلد هنا بالرصاص او بالضغطه بتاعه القلم بتاعتي او ايا كان. وبعد كده بروح عادي خالص بقى ابدا ان انا اشتغل الضغط بتاعي، اشتغل الحرق بتاعي، اشتغل باللون، اي تكنيك انا حباه وبس كده. وببدا ان انا اتعامل مع التصميم بتاعي زي ما انا حابه وزي ما انا متصوره.